مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يدفيه لليتامى دفاع مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يدفيه لليتامى دفاع أن قلبي له فاز شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى وأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من نفوه حينها نولكا قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يدفيه لليتامى دفاع مصطفى مصطفى